الجزائر جبتوا لها اليهود هنا، الحدود تاع المغرب، وحاولتوا تقضيوا عليها، والله ما تقضيوا علينا. ما فهمتش انا كي كيديروا يفكروا هادو، صراحة ما فهمتش كي كدير تفكر. جبنا اليهود، حنا طبعنا، جبنا اليهود ليكم، كيفاش؟ ما فهمتش انا الدماغ ديالكم كي داير. دابا الخليج ما يطبع جاب اليهود لتما، ها تركيا ملي طبعت جابت اليهود، ياك تركيا عاد تلاقيتوها وبسوا لها يديها وكذا، هادوك ما كانوش مطبعين هادوك يمكن. ها الخليج، مصر، هادوك ما مطبعينش، ما تقدروش تهضروا. ولا الكرادات عندكم في الجزائر، هدر على المغرب نطلع grade، باغي تشد تصلي بالمسجد الاعظم يمكن هو ال grade اللي باغي توصل له بهاد الهضره. مزيان. واحد اللقطة قلتي حنا بلد المقاومة وبغيتو الدعم، اين مقاومة يهديك ربي؟ اين مقاومه؟ ياك فرنسا وما عطاتكمش ورقة استقلال لحد دابا، ياك فرنسا وخرجت من الجزائر ب oui ou non، بحال كدوزو امتحان ديال السياقه. Oui ولا non، ما كايناش صاحبي.